السلام عليكم. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحه مزيانه؟ كلشي بخير؟ عباشركم مبروكه، الله يدخلها عليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. وباش ما تمنيتو كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يرفع علينا هذا الوباء يا ربي، ونكونوا باحسن الاحوال ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم فيديو جديده على قناتي، قناه شاف جنان. اليوم غادي نصاوبوا واحد العسل منزلي اللي هو ناجح 100%. ما تخافوش، جربوه وردوا عليا، ما غتندموش عليه. كيجي غزال معلك، واهم من هذا الشيء انه كيلصق على المعسلات ديالنا، يعني يمكن لهم يبقاو مده طويله وما كيفسدوناش. انا غادي نديرو بالعشوب لانه كيعطيوه واحد النكهه خاصه، كيجي رائع جدا، كيجي غزال. غنحتاجو لهاد العسل غنحتاجو 2 كيلو السكر. انا هنا اختاريت قلب السكر، لتر د الماء، عندي عريش ديال فليو نافع وحبه حلاوه، معلقه كبيره مخلطه بيناتهم، الزعتر واليازير، يمكن لكم ديروا زعتره مخلطين. عندي هنايا عويده ديال القرفه وشويه ديال المسكه الحره. انا عندي هنايا تقريبا واحد 3 ديال الكويرات ديال المسكه الحره اللي انا دقيتهم. هنايا درتها لكم في هذه المعلقه هذه اكسبري باش تبان القياس. هنايا عندي تقريبا راس معلقه، ما فايتاش، ما تكثروش بزاف باش ما يجيكمش العسل ديالكم قاصح بزاف. صافي. بالنسبه للزهر، بالنسبه للناس اللي عندهم ماء الزهر يعني متاكدين انه نوعيه جيده، يمكن لهم انهم يديروا كاس ديال ماء الزهر من الاول مع السكر ديالنا، غير بالحق ينقصوا كاس ديال الماء من داك الليترو ديال الماء اللي غادي نديرو. اولا يمكن لكم ديروا في التالي مني يطيب داك العسل ديروا قطرات من روح الزهر تيطيب لكم العسل، اولا تاخذوا خنيشه ديال السكر ديال الزهر، داك المنسم بالزهر، داك الخنيشات ديال لي برتقاليين متوفرين، كتدقوهم مع داك الشبه باردون مع داك المسكه الحره، كتدقوهم مزيان وكتضيفوهم في التالي مع العسل وصافي. يعني ساشي حتى لجوج، خنيشه حتى لجوج، على حسب نتوما كيفاش كتبغيو المذاق ديال الزهر يكون في العسل ديالكم. ويمكن لكم تزيدوا حتى القرنفل الا بغيتو. انا القرنفل ما كيعجبنيش، داكشي علاش ما درتوش. ما كاين ناس كيعجبهم كيديروا، يمكن لكم تكتفيو بواحد 4 ديال العويدات ديال الريوس ديال القرنفل. صافي. غادي نحتاج كوكوط. انا كنفضل دائما انني نديرو في كوكوط احسن من الطنجره، كوكوط حسن، كنضمن انه دغيا كيطيب. يمكن لكم اللي ما توفرلوش القلب السكر يمكن له يدير 2 كيلو سنيده، اولا يدير داك 2 كيلو ديال السكر المقارض. ايوا يعني من الافضل كيكون بالقالب احسن، ولكن ماشي مشكل. المهم كل 2 كيلو السكر بيترو ديال الماء. كنتو غتضاعفوا الكميه، غديروا 4 كيلو ديال السكر، غديروا 2 لتر الا ربع، غتنقصوا واحد ربع لتر من الماء. ما ديروش 2 لتر كامله، دائما نقصوا واحد الربع. صافي. هنا غادي نخليه يبات ليله كامله باش يذوب ليا داك السكر. بالنسبه للعشوب غادي نجمعهم في واحد الكموسه، ما عدا داك الفليو والقرفه هما اللي ما نديرهمش كموسه، لانه فاش كيطيب لنا العسل ما نحتاجوش اننا عاد نصفيوهم داك العشوب. من الاحسن نديروه في كموسه باش كيجي نقي، ما تحتاجوش انكم تصفيوه، كيكون لو ريسك بلا تحرقوا ولا شي حاجه. دونك من الاحسن هكا. صافي. اذا غنزيدوا واحد الحامضه اللي غادي نقطعوها دوائر اولا غير فلحوها ورميوها كيما بغيتوش نتوما اللي بغيتو. حامضه ما كبيراش ما صغيراش، تكون متوسطه. وهاد الحامضه هادي ضروري ضروري ومؤكد انكم تحيدوها العظم كاملين، لان العظم مني كيبقى في الحامضه كيمرر لينا، كيعطينا واحد المذاق اللي هو خايب في العسل، ما كيجيش زوين نهائيا. اذا هنايا العسل ديال سمحوا لي السكر ديالي خليته في غنخليه في كوكوط يبات ليله كامله باش يطلق لي مزيان باش يذوب. كما كتشوفوها هو صباح الصباح كتحركوه نتوما كتلقاوه دايب، لانه واخا تخليوه ساعه ساعتين 3 السوايع ما كيجذوبش داك السكر نهائيا، كيبقى قاصح. اذا ضروري ومؤكد انه يبات، اولا ديروه الصباح فزقوه الصباح وخليوه حتى الليل وطيبوه. صافي. هنايا درت داك العشوب ديالي في داك الكموسه كما قلت لكم، كنرميوها كنديروها تما. كنضيف الحامض ديالي اللي كتكون محيدي لها ضروري العظم، كنأكد عليها. صافي. غنديروا فليو والعويدات ديال القرفه. انا العسل كنسد عليه تقريبا 45 دقيقه على نار اللي هي متوسطه، ماشي مهيله ميته وماشي مجهده، متوسطه، مده 45 دقيقه باش تاكدوا انه كيجي مزيان وما غيحرق لكمش. اكثر من 45 دقيقه عندكم
لو ريسك انه يتحرق. قل من 45 دقيقه غتحلوا عليه وغتزيدوا ثاني تسدوا عليه. اذا من هنا من بعد ما درت 45 دقيقه هانتوما كتشوفوه ما درت فيه لا اتاي لا حتى شي حاجه، كيكون بهذا اللون هذا، لون رائع غزال، يعني ماشي ضروري اتاي. صافي هنا غادي نضيف الروح ديال الزهر ديالي. انا ما درتش ماء الزهر، درت روح الزهر وصافي غنحرك داكشي. وفي هذه المرحله هذه هي فاش كتضيفوا الشبه ديالكم. اسمحوا لي ما فهمتش علاش كل ساعه كنقول الشبه. المسكه الحره ديالكم، المسكه الحره كتدقوها مزيان. اللي ما عندوش روح الزهر كما قلت لكم ضروري خاصو يدير يدقها مع داك لي ساشي ديال الزهر اللي قلت لكم في الاول. دقوها مزيان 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 صافي ولوحوها. وغتوليو تعلي عليه البوطه ضروري باش يندمج لينا داك المسكه الحره، تندمج لينا مع العسل ديالنا. صافي من بعد من بعد ما كنشعلوا عليه عاوتاني ملي كيبدا يطبخ كنجيبوا واحد شي حاجه صغيره، زليفه صغيره، طبيسيل، شي حاجه اللي بغيتو، ديروا فيه واحد شويه وحطوه في الفريغو لمده واحد 10 دقائق باش تشوفوا واش العسل تقال ولا مازال، لان ما يمكن لكمش تسناو ليله كامله عاوتاني حيت هو خصو يبات عاد باش كتعرفوا القياس ديالو. جربوا هاد القضيه هذه من الاحسن ديروا 10 دقائق في الفريغو ومن بعد جبدوه. ها نتوما كتشوفوا شفتوا الشكل ديالو كي داير ومازال غيبات غيزيد يقصح على هكا. انا وليت خليته غلا فوق العافيه تقريبا ربع ساعه، خليته فوق البوطه باش ضمنت انه يولي لي مزيان. بالنسبه للناس اللي قصح لهم العسل بزاف تكراميليزا ليهم كيولي يعني ماشي تحرق، كيولي كراميل، كيولي قاصح ملي كدير المعلقه فيه ما كيدخلش دغيا، كيدخل بصعوبه. تما في هذه اللحظه هذه يمكن لكم غير انكم تزيدوا عليه واحد شويه ديال الماء اولا ما زهر وردوه فوق البوطه يطبخ باش داك الماء يدخل في العسل. اذا ها هو هنايا العسل ديالي بات ليا ليله كامله. ها نتوما كتشوفوه كيفاش صبح، كيصبح غزال معلك زوين، صالح بزاف المؤسسات ديالنا ديال رمضان. اذا هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى نكون وصلت لكم المعلومه كامله، كنتمنى يكون الفيديو خفيف على قلبكم وعواشركم بروكا مره اخرى. وكنتمنى انكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، ودعمونا بالتعاليق ديالكم وبلي لايك. وكنشكركم الى فيديو مقبله ان شاء الله الرحمن الرحيم.